Vraiment هذه هي الوصفة اللي ندمت عليها، اللي ما كنتش نعرفها من قبل، وصفه الارز الجربي، وصفه اللي كامل طلبتوا مني نشارككم الوصفة تاعها في les reels. لهنايا نسحقوا نص ربطه سلق، نزيدو معاها نص صدر الدجاج مقطع هكا كاريات، نزيدو معاها الخضرة اللي كانت عندنا كامل. انا لهنا درت زروديه ودرت معاها جلبانه، ثاني درت نص حبه بصل تكون مقطعه رقيقه مع سنينه ثوم، ضفت لهم ايضا المعدنوس، وزدت لهم كاس روز. كاس روز غسلته، كنت غسلته من قبل ماشي طايب. ضفت معاهم التوابل، العكري، فلفل كحل، ملح، ضفت لهم ملعقة تاع طماطم، في الاخير كامل ضفت لها نص كاس زيت الزيتون. خلطوا هذوك المكونات مليح كامل باش يمتزجوا كامل مع بعضهم، ونروحوا نطيبوهم في الكسكاس. البنات ننصحكم باش ديروا هذه الطريقة كي تكونوا حطيبوه باش الروز تاعكم يطيب لكم به وتانيتك ما يتعجن لكمش. ديروها بهذه الطريقة وردوا لي الخبر. البنات لهنايا انا ما درتش كمية بزاف، نتوما يسما تقدروا تضاعفوا المكونات حسب افراد العائلة تاعكم. وتانيتك كي ديروه يطيب من داك خلطوا هذاك الكسكاس باش يطيب لنا كامل على حبه واحدة. وشوفوا لي لهنايا كيفاش طاب لنا مزربع، الله الله، شوفوا شحال راه يشهي. والبنات ما تنساوش تجربوا الوصفة وتبارطاجيو معايا.